توج اتحاد النويدرة بطلا لدوري عيد الفطر لكرة الطائرة للفرق الشعبية بنادي الوحدة بعد لقاء مثير جمعه مع فريق القادسية حسمه لمصلحته. المباراة النهائية احتضنها ملعب نادي الوحدة بتريم وسط أجواء جماهيرية حماسية اكتظت به مدرجات النادي الذي ينظم هذه البطولة سنويا وتحظى بزخم كبير وواسع بين أبناء المديرية. نعيش اليوم حدث رياضي كبير جدا متمثل في نهائي بطولة عيد الفطر المبارك الذي ينظمه نادي الوحدة للفرق الشعبية التابعة له. حقيقة هذا العرس الرياضي أصبح تقليد سنوي ويشهد له الجميع وذاع صيته إلى خارج أرض الوطن وإلى جميع أنحاء الجمهورية. حقيقة ما نتمناه من السلطة المحلية ووزارة الشباب والرياضة الاهتمام بهذا النادي واعتماد منشأة هذا النادي وتعشيب هذا النادي واعتماد صالة رياضية كبيرة جدا تضم هذا الجمهور الكبير الذي يحضر مثل هذه المناسبات. وتمكن فريق اتحاد النويدرة خلال المباراة من فرض سيطرته على مجريات اللقاء ليحسم المباراة لصالحه بنتيجة 3 أشواط دون مقابل ويتوج بلقب البطولة للمرة الثانية على التوالي، فيما اكتفى فريق القادسية بمركز الوصافة. طبعا كانت بطولة ممتازة جدا يعني وفيها نوعا ما من الحماس والجد والاجتهاد، والمباراة كانت مباراة ممتعة ما بين فريقنا وفريق القادسية، ونقول هرادك للقادسية، مبروك لفريقنا اتحاد النويدرة، ولكم جزيل الشكر والتقدير على تعطيتكم لهذه البطولة، ونتمنى من الجهات المختصة من المجلس المحلي أو من المحافظ أن ينظر إلينا نظرة يعني يحقق لنا أمنياتنا كملعب أو صالة رياضية تكون داخل مدينة تريم تضم جميع الألعاب، طائرة، يد، نوعا من جميع الألعاب يعني. تحظى الفعالية سنويا بزخم جماهيري كبير رغم ضعف البنية التحتية لنادي الوحدة بتريم وغياب مشروع الصالة الرياضية المغلقة، فيما تؤكد البطولة على الدور المهم الذي تلعبه الأنشطة الرياضية في تعزيز روح التنافس والتقارب بين أبناء المدينة ووادي حضرموت من خلال هذه البطولات.